يكون. انا راح اروح اجيب الاوراق وبرجع لعندك. ايش كان بدك بروح معه؟ لا ما في داعي، خلاص خليك. انتبه على حالك. ماشي. الله معك. السلام عليكم. اهلين عم عادل، وين المعلوم؟ ليك وين المعلوم؟ بسرعة. طول بالك، على شو مستعجل؟ سيك. يا عيني عليك يا ملك، امسك له شوي. هات من ايدك يا درك، يا درك تعال بسرعة. ولا حرف، اصحى تفتح تمك بحرف واحد. هيك لك وجدي؟ هيك، جيبوه.